السلام عليكم. بزاف منكم كتسولوني وكتقولوا لي انني نعطيكم ان بروغرام اللي تبعوه ديال لونطرينمون. دونك اولا خاصنا نعرفوا ان الناس اللي كيمشيو لاصال اولا اللي كيترينيو كاين اللي كيمشي كيتريني عشوائيا. دونك ضروري خاصنا ان بروغرام. اي واحد غادي لاصال يكون عارف راسو اشنو غادي يدير، عارف راسو شنو غادي يتريني، ماشي غير كيمشي كيبقى يشوف هاد لي ماشين ندير هادي شويه هادي ما عرفتش شحال ندير فيها هادي غير عشوائيا صافي ندير هاد الكور صافي نطلع هنا نطلع هنا غير هكاك. لا، خاصني نكون عارف اولا شنو لوبجيكتيف ديالي في لو كور ديالي، ثانيا نكون عارفه الوقت اللي مناسبني، عدد الايام اللي مناسبني، الوقت ديال لا سيونس اللي انا خاصني نتريني، ونعرف اشنو غادي نتريني بالضبط. هادو حوايج ضروريين كاملين باش الهدف ديالكم توصلوا ليه. دونك باش نعطيكم ان بروغرام كل واحد وشنو لوبجيكتيف ديالو، دونك ما كاينش ان بروغرام بور تو الموند، يعني كل واحد على حساب اشنو اللي مناسب. دونك حنا عارفين ان كيكونوا 3 زوبجيكتيف جينيرالمون، هو باش نقص لو بوا ولا باش نزيد لو بوا ولا بور نخلي ان لا طاي ديالي تبقى غالبي اسكولتي، يعني لا ريميز اون فورم. عاد كاينين دوطخ زوبجيكتيف الناس اللي كيكونوا دي جون سبورتيف، يعني كيديروا ديجا واحد شي بريباراسيون فيزيك ولا شي حاجه. دونك حنا ما عندوش على هادشي، عندو على الناس العاديين. دونك بالنسبه للكارديو لا بلوبار عارفين شنو كيديروا، كيترينيو كارديو واخا حتى هو فيه بزاف لي زيتاب. دونك الا بغيتوني ندويو عليه خليوه ليا في لي كومونتير ونهضر لكم على كيفاش نتريني كارديو باش نستافد منه اكثر. ندوزو دابا للتمارين، يعني لا موسكيلاسيون اللي الناس ما كيعرفوش بالضبط شنو يديروا بالضبط، شحال ديال الوقت امتى نتريني امتى لا. دونك كيف قلت اولا على حساب الوقت ديالك. دونك انا ما يمكنش ليا نقول لك غادي تريني 2 جور باغ سيمين ولا 3 جور باغ سيمين ولا 5 جور باغ سيمين، لان هادشي انت اللي كتقرروا اولا انت اللي كتقرري على حساب انت الوقت اللي عندك خاوي اولا انت الوقت اللي عندك خاوي. دونك ما يمكنش ليا نجي ونقول لك ها شنو غادي تريني بالضبط اولا حتى الوقت ديال لونطرينمون. دونك كل واحد هو اللي كيقرر على حساب شنو مناسب ليه، حيت ممكن نقول لك 3 جور ولا 4 جور تحاول انك تخوي وقتك، ولكن باغ لا سويت ما تكملش على هاد لو بروغرام. دونك انا غادي نوريكم كيفاش انكم تصايبوا نتوما وقتكم على حساب اللي مناسبكم. دونك باش نعرفوا لونطرينمون ديال الميسكولاسيون خاصنا نعرفوا بعدا لي موسكل ديالنا باش نعرفوا شحال غادي نترينيو. دونك لي موسكل ديالنا باش نكونوا عارفين اشنو كاين بالضبط. دونك عندنا الكتاف، عندنا الصدر، عندنا الظهر، هادو سون دي موسكل اللي كنقول لكم على لي موسكل. دونك عندنا في لي بغا عندنا بيسيبس اي تريسيبس، بيسيبس هما هادو اللي قدام، تريسيبس اللي اللور. عندنا لي زابدو اللي هما لي موسكل ديال الكرش بيان سور، وعندنا الرجلين فيهم لي كويس، فيهم لي فيسيي وفيهم لي مولي. دونك حنا هنا عرفنا لي موسكل اللي عندنا في لو كور ديالنا. دونك دابا خاصنا نعرفوا بلي عندنا دي موسكل اللي هما كبار اي دي موسكل اللي هما صغار. دونك لي موسكل الكبار اللي هما الظهر والصدر اولا لو بيك بيكتورو اي لي جون. لي جون هما الكبار بزاف لان داخل فيهم فيسي ولي كويس اي لي مولي، اولا نقدروا نحسبوا غير لي كويس اي فيسي. علاش كنفرقوا ما بين الكبار والصغار؟ دونك باش نعرفوا شحال من اكزرسيس ندير، لان العضلات الصغار ماشي هما العضلات الكبار. العضلات الصغار قدره ديال التحمل ديالهم ماشي بحال العضلات الكبيره، يعني العضلات الكبيره غادي تتحمل اكثر. دونك باش نعرفوا بعدا شحال من اكزرسيس غادي نديرو في شاك موسكل. دونك بالنسبه لي موسكل الصغار ما نجوش لي زيكزرسيس 3 حتى ل 4، ما نفوتش 4 اكزرسيس. يعني انا بالنسبه ليا 2 3 سي سوفيزون. اللي كنت باغا نخدم كثار ولا هذا نزيد الرابع مي با بلوس. واذا كانوا عندي دي موسكل بزاف غنخدمهم في نهار واحد، دونك ما نوصلش 4، ماشي 4 لي زيكزرسيس لشاك موسكل، حيت ما خصنيش نفوت واحد المده طويله. دونك هادشي غندويو عليه باغ لا سويت. دونك بالنسبه لي موسكل الكبار دونك قلنا انهم كيتحملوا اكثر، لا بالنسبه للاوزان ولا بالنسبه لي زيكزرسيس. دونك نقدروا نوصلوا حتى ل 6 لي زيكزرسيس. دونك هما العضلات الكبار ما بين 4 حتى ل 6 لي زيكزرسيس. سا مارش. دونك دابا عرفنا شحال من اكزرسيس نديرو في شاك موسكل. اوكي. دونك غندوز دابا للقضيه ديال الاوزان. دونك كتسولوني شحال الوزن نبدا به. ما نقدرش نقول لكم شحال الوزن تبداو به، لان كل واحد وقدرات التحمل ديالو، يعني كل واحد كيخدم بالوزن اللي غادي يناسبو على حساب لا فورس ديالو.
اوكي دونك دابا عرفنا لي موسكل الكبار لي موسكل الصغار شحال من اكزرسيس اشاك موسكل. اوكي دونك دابا بغينا نعرفوا شحال غادي نقسموا لي زيكزرسيس، يعني كل نهار اشنو نتريني. دونك كيف قلت لكم على حساب الوقت اللي مناسبكم. باغ اكزومبل عندي نهار واحد في السيمانه اللي نقدر نتريني، وي سي بوسيبل. حنا ماشي صافي غنتريني نهار دونك لا بلاش عندي نهار لا نو، كل واحد على حساب اللي مناسبو. عندي نهار واحد في السيمانه غادي نتريني لو كور ديالي كامل، ما نفوتش الساعه ديال المكانه، الساعه كاع واحد 10 مينوت ما نفوتهاش، لان باغ لا سويت كندخلوا في الهدم العضلي، يعني في عود باش تبني العضلات ديالك كتهدمهم، حيت كتدخل في مرحله ديال الاجهاد. وعاد حاجه اخرى انك ما كتبقاش تعطي 100% لكل اكزرسيس، يعني ملي كتعيا كتولي كتريني وانت ما عاطيش 100%. حنا الهدف ديالنا في المسكولاسيون هي نعطي 100% لكل اكزرسيس فوا بلوس، يعني نعطي جهدي كامل. دونك قلنا الا كان نهار غنتريني لو كور ديالي كامل، اذا كان عندي 2 جور باغ سيمين نقدر نقسم انني نخدم الرجلين ونخدم لو او دو كور، لو با و لو او. دونك نهار غنخدم لو او نهار لو با. ملي كنقول لو با سيتادير الرجلين، دونك لي كويس فيسيال لي مولين نقدر ندخل معاهم حتى لي زابدو. اي الفوق عندي اليدين الكتاف الصدر اي الظهر. اوكي كانوا عندي 3 جور باغ سيمين نقدر نقسم ندير نهار ديال الرجلين بوحدو. علاش كنقولوا نهار ديال الرجلين بوحدو ما كنقسموش؟ حيت الرجلين ملي مثلا كندير اكزرسيس ديال السكوات فانا كندخل فيه فيسي وكندخل فيه لي كويس من القدام ومن اللور. كاينين دي زيكزرسيس ديزولاسيون اللي هما كيقسموا، يعني انني كنخدم الفيسي بوحدو وكنخدم الكوادريسيبس بوحدو اي لي زيسكيو بوحدو. مي كاينين دوطخ زيكزرسيس اللي كنخدموا فيهم لو تو. دونك بويسكو كنخدموهم كاملين دونك دو بريفيرونس خليهم في نهار واحد. دونك قلنا الا كانوا 3 جور غادي ندير رجلين، ولو او دو كور غادي نقسمو على جوج. باغ اكزومبل نقدر ندير كتاف ويدين في نهار، ونهار اخر ندير بيك والظهر اي لي زابدو. كاين ان اوتر اكزومبل انني نقدر ندير كتاف بيسيبس مثلا، نخلي الظهر هو والتريسيبس انا اللي مناسبني. وحتى على حساب حاجه اخرى انني نشوف راسي مثلا كاين بعض المرات غادي نتريني كنحس بلي هاد العضله كنعطي فيها عضله اخرى لا. اذا كانوا مثلا جوج العضلات ما كنقدرش نعطي فيهم او اللي كيجيوني صعاب، فمن الاحسن انني نقسمهم، ندير نهار هاد العضله مع عضلات اخرين وهاد العضله اخرى مع عضلات اخرين. هاد الشيء غادي نتعرفوا مع الوقت مع لونطرينمون ديالكم، مع غادي توليو تحسوا. اولا اكزومبل اخر ان لو او دو كور يتقسم على جوج، غادي نديروا عضلات اللي قلنا عضلات كبار اللي الفوق، كاين الظهر والبيك، دونك نقسمهم على جوج. غادي ندير بيك اللي هو الصدر باغ اكزومبل مع اليدين، ونخلي الكتاف مع الظهر. اولا نقدر ندير اي جدول او بروغرام اللي مناسبني، ما كاينش مشكل. المهم هو انني نتريني. كاين اللي كيقول لا ملي غنتريني الكتاف ما نقدرش على بيسيبس ولا تريسيبس حيت كنخدمهم مع الكتاف. لا، هذا الشيء وي صحيح، ولكن كيبقى مجرد كماليات. اي هذا الشيء هو اللي قلت لكم ان من بعد غادي نتوليو تحسوا. دونك نتوما غادي توليو تعرفوا شنو اللي مناسبني كدا وشنو اللي ما مناسبنيش مع بعضياتهم. Donc, pour commencer, il ne faut pas compliquer les choses. Pour commencer, c'est juste خاصنا نترينيو لي موسكل ديالنا كاملين. هاد الشيء اللي كاين نقسم التقسيمه اللي مناسباني انايا. كاين البنات اللي كيبغيو انهم يترينيو الرجلين كثر، يعني يخدموهم كثر، فانا ما كنصحكمش انكم تمشيو تبقاو تزيدوا في لي زيكزارسيس وتخدموا اكثر من ساعه. نو، كاين اون اوتر سوليوشن اللي هي انني نقسم رجلي على جوج، يعني ندير 2 سيونس باغ سيمين ديال الرجلين، ولكن ما نعاودش لي ميم موسكل. غادي نخدم باغ اكزومبل مره في السيمانه غادي نخدم باغ اكزومبل لي كويس، يعني لي زيسكيو لي فيسي، يعني كويس لي موسكل قدام واللور ديال الفخاد، لي مولي اوسي. ونخلي النهار الاخر بو لي فيسي اللي باغيين بلوس دو فوليوم كوتي فيسي. دونك هادشي باش غيفيدني هو انني غادي يخليني نعطي نقدر نقول اكثر من 100% لكل موسكل. دونك هادشي باش غادي يعاوني. ونخلي ان اوتر جور بور لو او دو كور اللي عنده 4 ايام 5 ايام 6 ايام في السيمانه مسالي. دونك
نفرق، نزيد نفرق، مثلا نخلي اليدين بوحدهم اولا اليدين مع الكتاف بوحدهم، باك مع لي زابدو بوحدهم، الظهر مع لي مولي بوحدهم، وعاد الرجلين بوحدهم. يعني كاينين بزاف لي بوسيبيليتي على الوقت اللي نتوما عندكم خاوي. ليسونسيال هو انني نتريني لي موسكل ديالي كاملين. كاين اللي كيبغي يتريني غير دي موسكل وحدين باغ اكزومبل غير رجلين او لا هذا، فبالنسبه لي انا سي با كونسيي باش يكون واحد التناسق في لو كور ديالنا كامل. دونك دو بريفيرونس انني نتريني لو كور ديالي كامل. دابا عرفنا اننا نقسموا لي زيكزارسيس ديالنا، عرفنا اننا نقسموا وقتنا والحصص ديالنا. دابا غادي ندوزو لحاجه اخرى، هي شحال ليكزارسيس شحال ندوز فيه من مره. دونك هنا بالنسبه للناس اللي كيديروا ميسكولاسيون باغين فوليوم او نيفو ديال لي موسكل، دونك سي كونسيي ما بين 8 حتى 12 مره. يعني نعاود ليكزارسيس من 8 حتى 12 3 فوا ولا 4 فوا. سيتادير مثلا غادي نتريني مثلا بيسبس اكزرسيس ديال هاد لابارتي غادي نتريني. دونك غادي ندير في الاول اون سيري كتسمى اون سيري، غادي ندير مثلا 15 فوا ولا 12. غادي نرتاح واحد 2 سكوند 3 سكوند حتى ل 10 سكوند كاع، ونعاود عاوتاني لو ميم اكزرسيس غادي نعاودو ب ريبيتيسيون قل. يعني درنا 12 غادي ندير مره ثانيه 10 وفي هاد 10 نقدر نزيد لا شارج بويسكو غادي نقص لي ريبيتيسيون، نقدر نزيد لا شارج وندير 10. باغ لا سويت غادي نرتاح عاوتاني 10 سكوند ونعاودها 8 فوا ونقدر نزيد لا شارج. اللي بغى يدير ربعه لي سيري دونك ندير 15 12 10 في 8. بالنسبه للناس اللي يلاه بادين فجينيرالمون ما يقدروش يهزوا بزاف لو بوا، سكيفا ما غاديش يبقاو يبدلوا في شاك سيري لو بوا ديالهم ولا يزيدوه ولا ينقصوه. دونك سكيفي سي كونسيي انهم يديروا مثلا 15 ريبيتيسيون ولا 12 ريبيتيسيون يعاودوها 4 فوا بلا ميم شارج. دونك غادي ندير واحد الوزن وغادي ندير 15 ولا 12 حبس نعاود عاوتاني 15 ولا 12 حبس نعاود 15 ولا 12 حبس نعاود 15 ولا 12 حبس حتى نولف ونقدر نولي نهز لا شارج بلوس. ديك الساعه نولي ندير ديال التدرج، يعني من 15 حتى ل 8 اولا من 12 حتى ل 8 ونزيد في لا شارج. جيسبر لا فيديو ديال اليوم تكون فاتتكم بزاف باش تعرفوا ديروا ان بروغرام ديالكم، تكونوا عارفين راسكم الوقت اللي غترينيو وعارفين شنو غادي ديروا بالضبط. الا كنتو باغيين حتى لي زيكزارسيس تعرفوا لي زيكزارسيس اللي خاصكم تخدموهم، خليوها لي في لي كومونتير باش ندير لكم فيديو على لي زيكزارسيس ديال شاك ميوسك. خليت لكم الراحه، باي باي، بسلام عليكم.